يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون قوارب البيتزا. طبعا هاي الوصفة من الوصفات جدا شهية. إن شاء الله اليوم رح نعملها بعجينة. هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. تابعوا مع الفيديو وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. رح نحضر هون للعجينة، رح نحتاج كاستين من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ. ورح نحتاج معلقتين كبار من السكر بالعجينة عشان تفاعل الخميرة. رح أنزل هون معلقتين كبار ممسوحات من الخميرة. رح أحط هون نص كاس من الزيت. طبعا بحركهم كثير منيح، بترك الخميرة تفور عندي هون. طبعا مدة الصيف بتختلف عن مدة الشتوية. بالصيف طبعا بتفور الخميرة خلال 5 دقائق أو 7 دقائق. بأيام الشتوية ممكن تحتاج معكم حد ربع ساعة. هيك عندي طبعا الخميرة تمام. رح أنزل هون 5 كاسات من طحين البيت. طبعا إذا استخدمتوا نفس العيار اللي أنا استخدمته، كاستين من الحليب بيحتاج 5 كاسات من الطحين. رح أحط هون معلقة كبيرة من البيكنج باودر، حطيت معلقتين صغار. ورح أنزل آخر إشي معلقة صغيرة من الملح. بنستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. أكيد هاي العجينة ممكن تعملوها على إيدكم، مو ضروري إنكم تستخدموا العجانة. في حال استخدمتوا العجانة بتعلوا السرعة شوي شوي حتى تثقل معكم العجينة. في حال كمان استخدمتوا نوع ثاني من الطحين بتحطوا في البداية 4 كاسات ونص، النص الكاس بتحطوه حسب نوع الطحين اللي انتوا استخدمتوه. هيك طبعا دهنت ايدي بشوي من الزيت ودهنت الصحن كمان. رح اترك العجينة هون ترتاح عندي مدة ساعة، بعديها بستخدمها. بالفترة اللي رح تجهز فيها العجينة رح أحضر هون لصلصة البيتزا والحشوة. بالنسبة للصلصة هون رح نحتاج حبتين من البندورة حجم وسط، أنا استخدمت هون المعلبة. رح نحتاج حبة من البصل قطعتها، و4 حبات صغار من الثوم. ورح أحط هون 3 ملاعق صغار من معجون الطماطم. بخلطهم كثير منيح. طبعا على الغاز هون حطيت الطنجرة، رح أنزل زيت الزيتون. ورح أحط هون معلقة صغيرة من الأوريجانو. ورح نحتاج معلقة صغيرة من الأعشاب الإيطالية أوريغانو وريحان. ورح أستخدم كمان هون توابل البيتزا، ممكن تلاقوها في أي محل للبهارات. بقلبهم حتى تطلع نكهتهم. بعدين هون بنزل الصلصة اللي عملتها على جنب، بقلبهم شوي. ورح أنزل هون كمان الكاتشب بيعطي طعم كثير طيب للصلصة. حطيت هون تقريبا معلقتين كبار. بنقلبهم شوي. هون الغاز الأفضل إنه يكون معكم على الواطي. المطيبات كمان هون رح أحط معلقة كبيرة من صلصة الباربيكيو المدخنة، بتعطي كمان نكهة طيبة. ورح أحط هون كمان معلقة كبيرة من البابريكا المدخنة، ممكن أكيد تستخدموا العادية. وعدلت الملح. بنقلبهم هيك عندي الصلصة تمام. بخليها على جنب حتى تبرد. وبالنسبة للحشوة هون استخدمت طبعا الفلفل الرومي الملون، وأكيد ممكن تستخدموا الحشوة اللي انتم بتحبوها، حبة من كل نوع. رح أنزل هون نص كاس من الزيتون الأسود المقطع. البهارات هون رح أحط الأوريجانو، ورح أعدل شوي بالملح. بنقلبهم. هيك عندي الصلصة صارت جاهزة والحشوة صارت جاهزة، والعجينة عندي كمان هيك صارت جاهزة. ما شاء الله العجينة عجينة قطنية رائعة. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. إذا حبيتوا تدخلوا فيها لبن الزبادي أكيد ممكن تستبدلوا نص كاس من الحليب السائل بنص كاس من لبن الزبادي. لبن الزبادي بيعطي كمان طراوة أكثر للعجينة. طبعا هون أنا رجعت عجنتها، طلعت الهواء منها، وهلا هون رح أقطعها. بالنسبة للتقطيع بتقطعوا حسب الحجم اللي انتم بدكم إياه. أنا هون رح أعملهم 12 كرة، ممكن تعملوهم حد 16 كرة، بس حجم 12 كرة كان الحجم كثير ممتاز. وأكيد برجع لكم هاي التفاصيل. أنا هون رح ألم العجين بهاي الطريقة، بشكلها على شكل كرة. بغطي العجين بعد التشكيل، بتركه يرتاح مدة ربع ساعة، بعديها ببلش أشكل فيه. كل ما تركتوا العجين يرتاح بيساعدكم أكثر. هون حطيت رشة من الطحين. بنزل القطعة وببلش أفرد فيها. طبعا في البداية بفردها بالطول، طبعا لازم يكون معكم الشكل في الطول. وبعديها برجع بفرد الأطراف شوي. طبعا هون طريقة التشكيل جدا ممتعة. هلا هون على الأطراف رح أحط جبنة الموزاريلا. هاي الوصفة الأفضل إنكم تستخدموا جبنة الموزاريلا، ما تستخدموا أي نوع ثاني. استخدمت هون طبعا الموزاريلا اللي بتكون على شكل بلوك، بشرتها. طبعا أنا بجيب الموزاريلا كميات، بعملهم على شكل بلوكات، تقريبا وزن البلوك 200 جرام، وبدخلهم الفريزر.
ووقت الاستخدام بس بطلعها بتركها تفك شوي بعديها ببشرها. طبعا هون عملت ثقوب بالشوكة. رح أنزل صلصة البيتزا، حطيت كمية منيحة. أول خطوة هون نعملها بنحط الجبنة، بعديها بننزل الحشوة وبرجع بسكر عليها بالجبنة. ولما تيجي تنقلوها على الصينية حاولوا تفردوها شوي بهاي الطريقة، وبترجع ترتبوها. طبعا الصينية هون أنا فرشتها ورق زبدة بيسهل عليكم الشغل. أنا هون كمان اشتغلت كمية حتى أدخلهم الفرن مرة واحدة. طبعا هون قبل ما أدخل الصواني الفرن رح أدهنهم بخلطة التلميع اللي هي صفار بيضة مع معلقة كبيرة من الحليب السائل، ربع معلقة صغيرة من الخل الأبيض، وربع معلقة صغيرة من البابريكا. هون كمان رشيت بالسمسم الأبيض، بيعطي نكهة كثير طيبة. الصواني جاهزة وراح ندخلهم الفرن. الفرن راح يكون عنا على درجة حرارة 200، الرف الوسط. طبعا الفرن لازم يكون عنا حامي المدة حتى ياخذ معكم المعجنات لون ذهبي من تحت، بعديها بتشغلوا الشواية من فوق. شغلة كثير مهمة وقت التشكيل، بتتركوهم يرتاحوا تقريبا مدة 10 دقائق، بعديها بتدخلوهم الفرن. قبل ما تدهنوا بخلطة التلميع ارجعوا سكروا الأطراف منيح حتى أنها ما تفتح معكم أثناء الخبز. أول ما طلعتهم من الفرن لفيتهم بقطعة قماش وقدمتهم. ما شاء الله الطعم والنكهة جدا شهية. طبعا هاي الوصفة من الوصفات الرائعة، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. هاي وصفتنا لليوم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية.